السلام عليكم حبابي، جيت نشارك معكم شي حاجة ملي دوزت في مدرسه الحلاقه، شي حاجة بسيطة بغيت نشاركها معكم. قبلوا عليا. غادي تشوفوا الاجواء كيفاش كانت في المدرسه، كيفاش كنت كنجوز ديك الروتين ديالي، وشاركت معكم حتى شي حاجة من الامتحان اللي دوزت، وخليكم معايا باش تشوفوا. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الروتين صغير. المهم هذه 9 ديال الصباح، 8:45 ماشي 9 واقفة. دخلت العواول للمدرسة ودابا غادي نمشي نشبر ال transport ديالي باش نمشي للمدرسة ديالي ديال الحلاقة. يلا بقاو معايا. Normalement كنشبر الترامبيه حدا فين كنسكن، ولكن دابا باقي بكري وانا كندخل في 10. غادي نمشي حتى لكاساباراطا، هي هذيك كملنا نتمشى شويش على الصباح. انا وصلت لكاساباراطا. غادي نمشي نتسنى حتى تجي الترامبيه ديالي. ها هي جات، انا غادي نطلع دابا. أنا وصلت وأخيرا. طريق طويلة من كاساباراطا حتى لدرادب. المهم مركز راه هو ما غادي نوصل. ها هو مركز، صراحة غزال والله، مزيون بزاف، يعني شي حاجة في المستوى بحال اللي كيقولوا. هذا موقع ديال باتيسري، وها هو. أنا وصلت. باقي ما جات واحد، أنا الأولى. غادي نجلس نتسنى. ساليت الحصة ديالي وغنمشي في حالي مع الصديقة ديالي فاطمة. أنا مجة. اسكت. احنا. ماشيين انا وفاطمه، راجعين بحالنا. فاطمة صديقتي، رفيقتي في الحلاقه. صافي هاي نزلت من الترامبيه، انا وصلت. ايوا هذا ما كان. شكرا على المتابعه. يلا بسلامه عليكم، مرة اخرى ان شاء الله. سلام. امينه تبارك الله عليك، فين شفتي هاد المشيطه؟ يقول لي هادو كيجيو هايدا، كيجيو هايدا مزيوني. واحد مشيت كتجي هو هذا هايدا، انا ما كتصدق ليش كتجيني ما تصدقليش. حقوق النشر. هايدا كريمه. انا جبت موني كنعدل، بدات لي فاطمة كتعدل فيها مشيطه. انا هذه شعره محروق عاد حقرتوها ولاتي ثانية وتشوفوها كيفاش يعني بعد الحقاره. والله ما حقارة. لا لا، باينة فيها مزيونه، باينة فيها غتجي مزيونه. ها حق couleur مزيون واخا الشعر خايب، لا راه كيتعدل. تجي معك تكون استاذه الحلاقة اشياء. كنعالج العادي اللي كنيتي كنعملو قسما بالله. انا اللي كنتعلم اي حاجة كنوري اي واحد المميز. يعجبك. بارح قلت لماما، بارح قلت لماما، قلت لها واحد بنت معايا قالت لي قلت تعلم هذا. قلت لك. هي قالت لك مسكينه. قالت لي عندها الحق، انا كيعرفوني خوافه. انا طلعت ثاني كيف هذا الفرق؟ ليش مناويه؟ مونيكا وقيله ما شابراش مزيان. لا شابره غير باقي ما سالتي بابا. بس صافي ما تهدرش. 4 شحال غتزيد دابا؟ فينا عامله 4 شحال غتزيد؟ كان واحد شحال فينا؟ بسطيله صغيرة. يوفروا على حساب امينه كتعملنا. ما خصهاش تهدر. شعرها حريق. بعيدة كريمة ما بنتي. مشي من امريكا، اوباما يعيط لي. الدنيا غزاله هنايا، والله الا. شوف شوف شوف، والله الا الدنيا غزاله. كرهناش يجيبوا العواول هنا ويجيو يلعبوا وحق بعد نص ساعة وزيادة الطريق في الترامبيه. شو والله العظيم مزيون الموقع، وعاد باقي كاين كبير باقي الجهة هاد هايدا، وباقي مول مركز جهة اخرى. والله الا مزيونه، الله يعطيك الصحة كريمة، اول مرة. شعرها ما كتسمى. إيه، شعرها ضعيف وعاد يعني مدقدق. خمسين من واحد اللعيبة كتجي عرفتي بحال. انا ما عرفتش واش فاطره ولا صايمه. شكون؟ انا. هي هو تحاشت معايا نص. لا غيزولوا الخلايل. ولكن شعرها والو. دابا هذه امينه من لوري مزيونه بحق من الجناب، خصك تغطاو ديك الجلاب كيبانو. هذه كتزوق شي حاجة انا ما عنديش. لا ما كيبانوش. كيبانو من الجناب. هاد خصني عاد نفرقهم هكذا، نفرقهم هكذا تنسالي داك. اما كريمة والله الا جات مزيونه، لكن مش على الطبيعي غتجي واعرة حسن وحسن. ما كنعملوش الاشهار ولكن بصح لا. هذه كتغسل الدبان، كتغسل كل شيء. دبانه في الارض. خوتناك سير اغسل لك في النهار. وصاحبتي ملي كنخرج كتمشي وقفه. لا هذيك باش كتيبس ملي كنزول الخلايا. نهار تكمل دغيا نشوفوا النتيجة. شنو باش تسجلتي؟ لا هذيك خصك اصلا تحلمات. ام الاربع والاربعين مزيونه. وريلو سير. غادي نشوف سلاحته. وريلو سير. اجي تشوفها استاذه يا ماشي كنفسخها، كنزولها الخلايا باش كيبقاو لي ديك الطريقة صاحبي. استاذه. لا ما تشوهونا. اجي شوفوا مشيطه. عندكم كاع ما تضحكوا عليا. لا لا والله الا كنحمق. خاصني تساعدني في شعرها. وضروري ضروري قال بعطياتكم. سلامة أستاذة، سلامة. شحال الساعة دابا؟ واخر قطعته تا هذا خصني نقطعوه. غتكرهني. غنطفيه غنطفيه غنطفيه. صباح الخير، انا جمعت باليزه ديالي وغادي ننطلق نمشي للمدرسة باش نجوز امتحان ديالي. انا شبرت الطريق بامان الله. انا وصلت الحمد لله بخير على خير. هذا هو المركز، باذن الله غادي ندوز اليوم امتحان ان شاء الله يا ربي. اول مرة نصورو مباشره. صافي هما البنات وصلوا وحده مور وحده، صافي تقريبا جمعنا كاملين بينا. جات الموديل ديالي تبارك الله عليها انتصار، تصورت معها وهي الحمد لله كلشي جاز بخير وعلى خير. كي جاتكم العروسة ديالي؟ ما شاء الله انتصار جات غزاله فنه ما شاء الله. وكنتسنى الاراء ديالكم كيف جات العروسة. والحمد لله بعد عناء طويل وبعد انتظار كلشي جاز بخير وعلى خير، كلشي كان في المستوى، البنات كاملين كلشي جاز غزال ما شاء الله. العرايس كاملين كانوا فنين، هادي كتحنت هادي. ايوا الحمد لله كلشي جاز بخير وعلى خير. حنا ملي سالينا خرجنا، باقي ما هودنا شي عند اللجنة، بقينا نصورو تصاور ونعملو فيديو فرحانين براسنا. ما شاء الله عليها انتصار طلعت غزاله فنه. نتوما شنو الراي ديالكم؟ كي جاكم مكياج مشيطه؟ كي جاتكم اللويسه؟ شحال وحنا كنتسناو في هذا النهار، وها هو جا وها هو داز. صافي دابا كنتسناو غير اللجنة على بيد من بقينا كنتصوروا. الله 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 ما شاء الله. هذا الفيديو طبعا ماشي كلشي عملته بفلتر، يعني كاين مخلطين. واخا ضربنا تماره، واخا ديك النهار كاز شغادي نقول لكم واحد التماره ما عندي ما نقول لكم، من 8 الصباح الى حتى 5 د العشية وحنا واقفين، ولكن الحمد لله الحمد لله اللي جاز كلشي بخير. واخا تعذبنا ولكن النتيجة كانت مرضية. حنا باقي مفوقي، باقي ما هودنا شي عند اللجنة، باقي فرحانين براسنا وبالعرايس كنتصوروا، كل وحده كتصور العروسة ديالها. الصراحة هاد المهنة هادي صعيبة بزاف، واحد المشقة كبيرة صراحة. خصها اولا تسع الخطر، وخصها الوقيف، خصها مجهود كبير. صافي دابا شوية غادي نهبطوهم. وهيا انا هو دابا العروسة ديالي. كنت كنحس براسي كبرت 21 عام في نهار واحد. جاني واحد التوتر، واحد الحرق في المعدة ومصارى ما نقول لكمش. ديك التوتر جاني في الامعاء، في المعدة، كنت متوترة بزاف. انا متوترة والعروسه ديالي ضحكه نشطانه. هذه الدخلة ديالي عند اللجنة. يا أميرة يا بنت الأمراء. كنت كنحس عرفتي واحد الكتفين ديالي بحال هازه الجبل فوق ظهري. ما جاز هاد النهار حتى شهد علينا الله، كلشي صباح مدقدق على غدا. الحمد لله لجنة بدون تعليق، يعني ما علقتش لا شي حاجة ماشي هي هذيك. الحمد لله الحمد لله يا ربي، داكشي اللي كنت كنتمنى. اي ملحبه غير ديك الحني والهبوط فرع كيف فرع. المهم. كنتمنى الاراء ديالكم يوصلوني. كيف داز هاد الشيء؟ كاز مزيون وصافي. دابا غنجلس انا والعروسه ديالي. التعب كان باين على تقريبا كامل ودلوقف تمارة. صافي خرجنا من القاعة ديال اللجنة بعد ما جازوا العرايس كاملين، خرجونا يعني كل وحده كتصور في الموديل ديالها. صافي عطاو الاراء ديالهم، عطاو التنقيط ديالهم. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما نكونش طولت عليكم. صافي الفيديو لين يتسالى. حتى انتصار، حتى العروسة ديالنا عيات، ما نقول لكمش يعني حتى هي عيات ماشي غير انا. كنتمنى يا ربي يكون الفيديو عجبكم، واللي عندها شي تعليق تخليه، واللي عندها شي راي حتى هو تقولو. مرحبا بالجميع، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، والى اللقاء. ما تنسونيش في ال like. وانا تصورت مع موديل ديالي. bye bye.